بقول لك ايه؟ تعالى اقول لك. عندك مشكله مع اللبن؟ عندك مشكله ان انت مش بتستحملي اللاكتوز اللي في اللبن؟ ونفسك تشربي كوبايه نسكافيه حلوه، ايس كوفي حلوه. نفسك تاكلي حاجه وايت صوص حلوه، مكرونه وايت صوص، جمبري وايت صوص، فراخ وايت صوص، اي حاجه بالوايت صوص. نفسك بس مش بتقدري. طيب، حبيتي تجيبي اللبن الكوكونات او لبن جوز الهند او لبن الشوفان من بره؟ طيب لقيتيه غالي؟ طب ما تيجي نعمله في البيت. مش بياخد وقت ومش بياخد مجهود، وفي 10 دقايق هتعمليه. يلا بينا. هنعمل لبن جوز الهند النهارده بكل بساطة. يلا بينا. للناس اللي صايمة، نباتية، هيلسي، أي حاجة هتلاقيها في الفيديو ده. يلا بينا. أول حاجة، عشان أعمل الوصفة دي واللبن جوز الهند يقعد معانا كويس، إن يكون معانا إزازتين زي كده. أنا معقماهم بمية سخنة جدا، وغسلهم كويس جدا، ومنشفاهم كويس جدا، عشان أقدر أحط اللبن ما يحصلهوش أي يجيله أي بكتيريا. تمام. يلا بينا. هنا معانا 250 جرام زي ما انتوا شايفين جوز هند. جوز هند ناعم مش هشين، عشان دي هتبقى سهلة علينا. تمام. نجيب الخلاط بتاعنا وهنزل بيه كده. موضوع سهل جدا وبسيط. وهنزل للربع كيلو 2 لتر مية سخنة من الكتل. تمام. هطلع بيهم بقى على الخلاط، اضربهم ضربا مربحا وارجع لكم. يلا بينا. وهنا حضرنا بولة وفيها مصفى. المصفى تكون فتحاتها صغيرة جدا، وجايبين اللبن بتاعنا ابيض ابيض. بصوا شايفين؟ بصوا القوام. وهنزل اصفيه من كل جوز الهند اللي فيه. انتي عايزة تخففيه عن كده خففيه عادي جدا، بس انا حباه يبقى متغذي كده شوية. طب انا عايزة اتحصل على كل الفوائد اللي فيه، واتحصل على كل الزيوت اللي هنا. بعد ما صفيناه تماما، هرده تاني للخلاط وهحط عليه ميه سخنه واوريكم النتيجه، عشان اقول لكم هو بيقبل تاني. بص اللون وبص السمك. وهقول لكم على تركايه، استنوا لاخر الفيديو. وهنا جبنا بوله تاني، وهنزل بالخليط اللي انا عملته تاني عشان اوريكم ان هو لسه موجود، واسيبه يتصفى تماما. وانا اقسم الخليط بتاعي على جزئين، وهنقول هنعمل فيه ايه. يلا. كل اللي هنعمله في المرحلة دي معلقتين نشا لكل لتر لبن. وهنقلب كده. انا حطيت اهو كويس جدا. نقلبه كويس جدا وندوبه على مية فترة. وهنزل بيه على اللبن، جزء من اللبن. ده هنقلبه كويس. ده اللي هنستخدمه في الطبيخ، اللي هو مثلا هعمل سي فود، هعمل مكرونه وايت صوص، هعمل اي حاجه تخص الاكل، هعمل كيك، كل ده بدي. طيب دي هنستعملها في الايس كوفي، في القهوه، في القهوه بندق، في الايس لا ايس سبانيش لاتيه، الحاجات الخاصه بالقهوه بس. تمام. لكن هنا خاصه بالاكل. وكده خلصنا فيديو النهارده. استنوا الفيديوهات الجايه عشان هنشتغل باللبن ده وهوريكم حلاوته وجماله.